كانت هذه القطة تعمل من أجل أطفالها كل يوم، تكافح في هذه الحياة الصعبة، تخرج كل صباح لتحضر لهم الطعام بالسرقة بالتسول. وذات يوم وبعد أن سرقت بعض الطعام من أحد الفنادق صدمتها سيارة، سقطت القطة على جانب الطريق وظلت تتلوى في ألم شديد، لكن لا أحد اقترب منها. بصعوبة جرت جسدها المكسور وعادت إلى منزلها، وحين رآها أطفالها فرحوا بها، ظن منهم أنها أحضرت لهم الطعام من جديد، لكن هذه المرة لم تكن تحمل سوى دموع في عينيها وجسد مهترئ لا يقوى على الحركة. احتضنت أطفالها الصغار ونامت ولم تستيقظ إلى الأبد، وهذا لأنك لم تضع لايك واشتراك.